زيد بسم الله، زيدوا تفضلوا تفضلوا. الله يخلف على السي عبد الله. كنشكروا الشباب ديال بني ملال واقفين معنا كيبحثوا معنا الحمد لله اليوم على شقق. كاع الناس اللي اتصلوا بينا باش نجيو نشوفوا الشقق، راه هادشي اللي كنديروا دابا الخوت. الدراري الله يجازيهم بخير جابوا جوج طوموبيلات، الله يحفظهم، السي عبد الله والسي ايوب الله يكرمهم. اش بان لكم ديك ال appartement اللي شوف premier؟ داكشي اللي بان لكم قولوا لي. اش قلتي لي السي عمر؟ اش؟ انا عجبتني. ما عجباتكش؟ علاش؟ حيت صغيره؟ ضيقه ضيقه. ضيقه. سكن اقتصادي راه هو هذاك في راسك. كنتي كتشوفوا ولا اول مرة غتشوفوا؟ كنت كنشوفه يعني. كتشوفوا. يعني ديك appartement قلتو ما عجباتكمش، صغيره. صغيرة. دابا نشوفوا appartement اخرى ان شاء الله تشوفوها. صافي صافي سي ابراهيم، الله يجازيك بخير، الله يحفظك، تبارك الله على الشباب. امي عجو زيد شوف. هذه شتيها. نشوفوا مساكن. دوش ولاد ديك الساعة بلاصتك في السطح. قالت لك زوينة. ان شاء الله. ما شاء الله. سي عمر. زوينة ما شاء الله ما شاء الله. زوينة خويا أمين. ياك يا حبيبي، الله يجازيك بخير وانت سي عبد الله. ديرها الله يكرمك. اش بان لك ام عجو في الدار؟ زوينة. زوينة. ها؟ زوينة ان شاء الله. زوينة ان شاء الله. سي ابراهيم اش كتقول اخويا ابراهيم؟ زوينة مزيانه. مزيانه هذه؟ مزيانه الله يلا حسن. اللهم يسر. حسن. وليدات ما شاء الله. هو السي عمر اش بالك اخويا العزيز؟ اش بالك؟ واخا جات في ال quatrième ماشي مشكل. كاين ال ascenseur لا كاين ال ascenseur ال ascenseur. الحمد لله. علاش عجباتك هذه؟